Ma copine a découvert que son mec avait un autre compte Facebook discret avec un autre nom. Que faire? Ils font beaucoup de mecs font ça. Ah, شي راجل راجل لا راجل راجل لا راجل راجل لا عنده دايره هاد القضيه هادي. اما فو كونت كيهضر به مع الدريات il se rassure. شوفي راه ماشي ضروري يكون زعما دايرو باغي باش يوصل لشي حاجه، حتى كيديروا لك كيبقى غير il se rassure en parlant au fille. كيبقى يحس براسو واعر، كيبقى يحس براسو الي اتيرون، كيبقى يحس براسو باقي يقدر يطيح شي توته ويغمق عليها ويكذب عليها وباقا هي تبقى تسول عليه. كيدير كيحيد الملل. اي والله يهديهم. مي بون ما عرفتش اسكو سي بيان انها تصارحوا ولا لا. انا كنظن ما تصارحوش. ايكم ولا ديكوفير نتوما مالكم عزيز عليكم تهبشوا. واللي ما قاداش على الصدمه ما تقلبش. اللي ما قاداش على انها تصدم وتطيح من ديزيام ايطاج بالصدمه ما تقفليش التليفون وما تدخلش تقلب التليفون. ما عرفتش بان لغه غنقولها لكم وما عرفتش شحال من عام غنبقى نقولها لكم. ما عرفتش. لي لوشا الغارسونيا ماشي ان كوب فان. غارسونيا كيحرق كيهز لي سيلول غريسوس وكيحرقهم. سي لو كافي فير كي ان كوب فان. وي وانا غادا مزيان. ساميه الزين ديالي ضروري خصني نشوفك غدا في العشيه. ضروري ضروري ضروري. والله البنات انا شرحوا لي واحد القضيه. كيفاش عندك الجرأه والشجاعه انك تفلي التليفون وتدخلي تقلبي في فيسبوك ديال راجلك ولا ديال صاحبك وتدخلي تبقاي قانيه عليه في انستغرام وتدخلي ديري هادشي كامل وتصيفطي ليه بفو كونت سالي تو مو بلي باش يتشد ليك. ومني تشد لك تكعي. غريبات نتوما والله لا غريبات وحق الله العظيم. ها هو السيد كيعترف انا جيت خو فو كونت. تو تو في ريزون بور لا ريبونس. الرجاله كيعترفوا وكنعرف والله راه ان اوم سور دو عنده اون اوتر في، عنده اون في، عنده اون دوزيام في. وماشي بالضروري انه غادي يمشي فيزيكمون يخونك. كاين اللي كيخون غير بمخو. ابخي كاينين سو كي باس على لاكت وكاينين سو كي نو باس با على لاكت وهادو قلالين بزاف. Ma copine a un compte sans que son mec le sache. واكيد انا دي فوا كتصيفط له دي شحال من وحده دارت فو كونت ودخلت كتهضر مع راجلها وبقى كيعاود لها شي قصه ما عندها حتى علاقه بالواقع وهي كتبقى تكدد او فون ديل وهي قايله ليه انا سميتي سميره من الشاون وشاده معاه فيلم وكتكتشف بان كاين عنده اون اوتر هيستوار اللي هو كيعاودها جوست باسكو ساموز. Parce qu'il a besoin de sentir qu'il peut être important pour une autre femme. وشي كيضحك على شي وشي كيتفلى على شي. سالات الهضره. سالي مريم. Si il a du pognon, il va passer à l'acte. Possible. Et voilà, solution, c'est quoi? دخلي سوق جواك. Tu es avec quelqu'un راك خدامه جيبك عامر vous aimez بعدا جيبك عامر كنسطر عليها عندك دي زوبجيكتيف بلا بيه
وعندكم دي زوبجيكتيف بيه ensemble عندك شي حوايج ديالك نتي de ton côté et tu construis ou là tu bâtis quelque chose avec lui. Après صدق ولد الناس والحياة تستمر بسم الله، ما صدقش الله يعاون. غير هو سو ني با اوسي فاسيل كو سا، غير كيحترمك مقدرك، ما تهبشيش باش تجبدي شي مصيبه، لان افيك السنين ملي كدوز افيك السنين افيك السنين و افيك القنط و افيك لا روتين يقدر يقفرها، يقدر يقدر يمشي بوغ سو راسوري شي وحده في الفيرتوال. انا بعدا والله العظيم ما نقيس التليفون، اقسم بالله ما نحط يدي على البيسي، اقسم بالله ما نمشي ندير فوكون باش نهضر معاه باش نشوف واش يتشد لي ولا ما يتشدش ليا، راه 99% غيتشد ليا. regarde Maya si il est encore ناري عجبتيني يا جاجي. regarde Maya si il est encore dans le cercle ديال il veut se sentir important pour une autre donc il n'est pas mature. عرفتي شحال من واحد كنعرفو كيدير هاد اللعبه هذا، عرفتي شحال من واحد كنعرف كيبقى يتفلى بحال هكا جوست بور سو راسوري. il n'est pas mature il n'est pas mature. اش غديري تطلقيه alors qu'il veut juste se sentir rassuré، يحس براسو باقي مهم، باقي كيطيح الدريات، هو راه طلعتو واصله ليه حتى لهنا، جاتشي كلشي خاوي، كلشي هادشي ما كاين فيه والو. زيدي هادو يمكن ما خدامينش بزاف، عرفتي في الصراحه وحق الله العظيم الا ما بقيتش فهمت فهادشي اللي واقع اليوم. والله جو reçois tellement de messages في شكل ديال لي كوبل كي سو سيبار que je comprends plus rien. Mais un vrai homme ne fait pas ça dans tous les cas. Va falloir que tu m'expliques شنو هو un vrai homme pour toi. هكا ديال لي فري اوم كنعرف كيديروا التبريش وفي كلشي تعطيه 10 على 10، كيوصل حتى لهاد الشيء هذا وكيتبرهش. اللي كتشدو لا كريز لا كارونتين، اللي كتشدو لا كريز لا سيكونتين. En tout cas مايا I love you. شكرا اختي واخويا، كلشي كيسوء وصافي، متبقوش تجبدوا شي حاجه اللي مبغيتش نهضر فيها. Si les hommes font ça, c'est normal pour nous les femmes de faire la même chose. شكون قالك بعدا سي نورمال؟ شنو هي سي نورمال بالنسبه لك؟ انا بالنسبه لي اون فوا كتحطي يدك على البوني د العافير كدخلتي الغدر في لو كوبل، ça devient très compliqué à gérer. يشد معاك الطريق مقاد، تشدي معاه الطريق مقاد، يبدا يبومبي اريفي دارتي تشاو باي باي ستارا فيستا حبيبي. والله انا بعدا جو ne peux pas supporter الغدر. Je viens de me séparer de mon mari qui est plus âgé que moi de 20 ans. Je suis plus belle, plus jeune et indépendante financièrement. Mais j'en pouvais plus. Il avait toujours besoin de chercher ailleurs. Ça fait تهنيتي. الله على راحة. الله على راحة. C'est bon. Je pense que تعطلتي شوية في la décision 20 ans. هذاك اللي il n'est jamais satisfait عمرك ما تكوني سعيدة معاه. يحمقك. Il te rendra folle. J'ai déjà vécu l'expérience. كيكون quelqu'un de très déséquilibré. البنات دو تقلبوا على دي جون شويه فيهم ريحه ليكيليبر، الله يرضي عليكم. بنادم شويه بعقله، على بالك بلا بنادم فانتي، سمعوا لي مزيان، بالك بنادم فانتي، قلبك قالك احساسك دارلك
راه هي. ما تبقاوش تكذبوا على راسكم، ما تبقاوش تقولوا لا راه يمكن زربت في التخمام. داكشي اللي قال لك احساسك الاول وقلبك راه هو داك اللي مزيان. هدايه ما غنهضروش في الموضوع، سيري تنسي. راجلي صعيب يتشد، سي بوركوا جو لو سون مي جي با لي بروف، جو ne les cherche pas, je préfère vivre. عيشي مع راساتك، بروفيت دو لا في، كونستروي شي لعيبه زوينه. عطا الله بوكو دو شوز افير. زعما كنت اون فام برودكتيف، ما تبقيش شاده في داك البلان، في داك الشكل اللي انت شاكه. داك النهار كان دوا ما عرفت حتى التليفون، ديرو مود افيون، دخل من الزنقه، غاتلقاي تو لو شوا، سوا ديري عقلك وتبتي تو تخاص تا في ترونكيلمون بلا ما تدخلي الروينه في حياتك، ولا اسومي هبشتي واحد ما تبقاش تدوري وتغبني. اسوم سي بار توا دو لوي اي كونتينيو. وجينيرالمون هادو اللي كيديروا هاد التبريشات ان نو سو سيبار با، وكتزيد طيح على راسها الدل مزيان، كتحصلو وكتجيه فاس وكتقولها ليه، كيبقى يكذب عليها ويحلف لها في المصحف بانه ما دارش، الوغ كو هي عندها التاكيد انه دار، شافت بعينيها. وكيبقى يدور يبكي عليها يبكي عليها، ويجيب مو يجيب باه يجيب خوه يجيب اختو يجيب ما يجيب باه يجيب عمه يجيب خاله، ويبقاو يطرقصوا لها على راسها حتى كتسمح ليه. alors qu'il ne lui fait plus aucune confiance. انا قولي لي شنو هي هاد الحياه مع واحد الانسان اللي ما كتبقيش تثقي فيه. une vie avec un homme اللي ما بقاتش الثقه بيناتكم، ما حياه ما استحمص. انا جو بريفير ما نهبش ونبقى ثقه فيه، واخا مقلبه مقلوبه عليه القفه وحماره وكوكي ديك الهضره كامله اللي غتقولوا، وبخير ترونكيل. منين نتقفض ونحس بكتافي سخان ونوض نهبش، نكون ديك الساعه جامع حويجاتي وديتهم لداري اللي شاريها، وحليت وديت لها لابون وسيقنا وطيبنا الغدا، ويجي يلقى ان بوتي مو، ولا ما يلقاش تعيط ليه المحاميه، قال الله يخليك راه عندك الجلسه نهار الفلاني. rien expliquer, rien lui dire, rien. هذا هو العقاب، وهذا هي لا ليبراسيون. عقتي تاكدتي وجمعي مصاصتك ولا تباتيش هنا امي دادا، لا لا لا، هذه هي الرجوله في الانوثه. واش ديما الرجال اللي غالطين؟ لا حبيبي، ما كاين الرجال كل العيالات كيكونوا غالطين. اول غلط كدير لا فام هي كتزرب كتزوج بلا ما تكون صحيحه، بلا ما يكون عندها ان طرافاي، ولا ما يكون عندها ان صالير، وما تكونش واقفه على رجليها. ثاني غلط كدير المراه كيقول لها قلبها واحد الاحساس ان هذاك السيد ما خدامش ليها، وكتناض كمان كتزوج به. ثالث غلط كيكون شمات فيه ريحه الغدر، كتنوض كتولد معاه. حنا راه كنا اغلاط شابعين اغلاط. وي ماشي ديما الراجل اللي فيكتيم، ماشي ديما الراجل اللي ظالم نو نو. انت ظلمتي راسك حبيبه، انتي اصحيبتي اما كوبين، انتي اللي ظلمتي راسك. هو هكاك وقلبك قال لك بان راه الفيلم ماشي هو هذاك، وانت بقيتي ديرها حكا باغا نتزوج، حكا باغا ندير الدار، حكا نو سي كيلكان دو بيان المام نو مي المام. تاكدي بعدا اين حب هذاك السيد متوازن غير متوازن، لاصقه فيه شي لولا، لاصقه فيه شي بليه، شي مصيبه كحله نتوما في راسكم ما يتعاود. هادشي بلا ما نهضروا قلت لكم على التفليه ديال دير باقي مخلي تيندر، ولا دخل تيندر بشي تصويره، وداير كونت فيسبوك ومحيدوش، ولا بدل ليه السميه با صافا. خليكم معايا شويه عفاكم، جو سو ان تران دو نيتوايي.
Donc avant de te dire اودي انا ندخل تندر على باس ارينا غير كان داخل جريندر. وياه وياه وياه. راه شي حوايج وقعوا في الحجر الصحي الصراحه الصراحه العيالات اكتشفوا شي حوايج خطيره جدا. انا واحد السيده كنعرفها حصلته كيهضر مع 4 الصباح في الحجر الصحي الاول، ملي كانت باقا القضيه جديده ومهم باقي كلشي مروانيتو. ما خرجش السيد ما عرفت شي سيمانه، ضربات الفيقه ديال بيبي ديال 4 الصباح، السيد ما لقاتوش. بقات المهم سدات عينها رجعات من الطواليت ديال بيت النعاس كتسناو السيد غيبان، السيد ما بانش. ناضت كتقلب عليه وسط الدار لقاتو في الطيغاس ديال الكوزينه كيهضر داوي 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 حبيبه ما حبيبه وصبري معايا، اش بغيتيني ندير دابا ما عندي ما ندير، انا نشوف غدا نصيفط لكم الكونط لابليكاسيون صيفط لك شي حاجه حتى انا جو تام. ايوا هي اش دارت لديك اللعبه ديالها هكا، هزت التليفون وكتسمع في الدري كيدوي مع دري il parlait à un homme. مني شافت ضربات في وجهها دار لها بحال هكا بيديه. هادشي عاودته لي السيده كي كتسمعوا كي كنعاودوا لكم عاودته لي. دار لها بحال هكا بيديه قال لها دابا ديري، قال لها ديري اللي بغيتي. السيده شداتها كريز، واحد الفضيحه واحد الفضيحه واحد الفضيحه. وفاقوا لي فام دو مير كنقول لكم هادو راه عائلات محترمه جدا والخير والخبير والرجوله وداك الشيء. شحال اللي قدك تبلوكي غنبقى نبلوكي داكشي اللي قديتي عليه. انا داويه معاكم وصبعي خدام. انا مسمومه في هذا الشيء. اوكي جاتكم هاد ليستوار، يلا راه قال لكم طبوا الشيء ما تلقى بيناتكم تولي تفضلي تلقايه داوي مع بنت ولا داوي مع انهم او لا. انا كنقاد الاخوان ما تخمموا. عافاكم بلاتي ايوا عقلتي على حفظ. encore une fois واش بنت الناس واش البنات ربي كيصيفط لكم دي خليكم معايا عافاكم صبروا شويه. ديزاكتيفي كاع الكومنتات قرب حتى يبان لك كلشي خرج. بلاتي غادي ندير غادي نديزاكتيفي لي كومونتير.
شتي شنو صار معنا تحسيو عريسه شفت ما هاد الفراعنه صيفطهم لك دون صلاح للجروب باش يوسخوا لك اللايف. اي واحد من جيش الفراعنه سيروا خليهم جيش الفراعنه على الفراعنه يعرفوا كاين هاد النوع هذا واخد سميتهم كل مساكن كيتحربلوا في قبورهم كره هكا كيجذبوا حرام عليكم يديروا شي سميه اخرى الشماكيره الزبابيله نصنفو خليهم يعايروا شدنا بهم بحال الا باش mais vous vous rendez pas compte là on est en train de parler des microbes c'est des microbes sous forme dans un corps humain malheureusement. ودابا اللي ما عارفينش سي كو ابري il s'abonne عندي لكن الحامض جدار ouais you don't answer me you're very ديروا لي كور عافاكم الناس ديالي ديروا لي كور ديروا لي كور بليز. Samia, tu penses qu'ils comprennent ce qu'on dit d'Abanaouiak ou est-ce que tu écris? Dire les cœurs, les amis. Merci. C'est beau de voir des cœurs comme ça. دابا كاين غير ليك بلاتي فرحات انس انت تبلوك يلا زيد شكون باغي تبلوك اخويا طارق العزيز خويا ما مقلقه منك ما والو غير اليوم ما حليتش لي ميساجري. ليلى حبيبه ليلى جديد ما كوبين حبيبه حطي داكشي اللي غتحطي طاغيني كوم سا انا يجيني بلو فاسيل دو تو بوستي شهيوه رمضان يا لالا ويا لالا. Oh, que c'est mignon. دونك قلت لكم انا اوسي كنلوح اللومه حتى على البنات. واش عباد الله البنات tu as des signaux flagrants كيقولوا لك بان هاد السيد ما خدامش ليك وانتي ما كتسوقيش لهذوك السينيالات. اش قلتي سي بلو بو دافوار دي كور دو طون امور اوكي صيفطهم ليا. ورا تنقات القضيه شويه vous avez pas trouvé انا بقاوش بحال قبيله هجموا جي الله شحال زوينين لي كور قلت لكم ابخي ما يا حبيبتي ما تبقاوش البنات تستهنوا بلي ميساج اللي كتحسوا بهم في قلبكم. الولاد باغي الدراري اللي كيتفرجوا فيا البنات اللي كيتفرجوا فيا كاين البنات كاين الولاد راه قلبنا كيعطينا واحد الاحساس وميساجات انا براسي غلطت شحال من مره وما تصنتش لقلبي وجبتها في راسي داكور سي اوتوماتيك. باغ كونطخ كون تو سون دو بون شوز الحمد لله توكلي على الله. اما كتشوفي في التعامل وفي قلبك كيدير لك يسري خويا العزيز شخبارك او un petit citron encore c'est ce qui m'est arrivé j'ai pas choisi la bonne personne je regarde mais c'est trop tard. علاش كتقولي trop tard ما فهمتش qu'est-ce qui est trop tard rien n'est trop tard trop tard دايره لراسك trop tard ما عرفتش علاش كتقولها je sais pas والله العظيم الا rien n'est trop tard.
امبارح حبيبه ديالي. في الصراحه راه والله لا كنبقاو حنا ديما دار ليا فعل ليا ترك لي، وانت من الدوره مع الدوره بان لك بان ماشي هو فتى الاحلام، وحسيتي بقلبك بان التعامل ديالو ني با تري بون 100%، وبقيتي صادمه وعافطه. حبيبه ما تجيش تبكي عليه وتندميه، هو بين لك الكوارط ديالو النهار الاول، بان لك عينو زيغه وما بغيتيش تثيقي، او بالك سقرا ما بغيتيش تثيقي وانت ما خداماش وعندك الترير كيدور، ما بغيتيش تحل عينيك، ما بغيتيش تثيقي. au bout d'un moment les filles comprenez-moi que des fois كنبقى نشوف كنقول سيريو الغلط ديال من؟ واش الغلط ديالك انتي اللي ما اختاريتيش مزيان وزربتي، ولا الغلط ديالو هو خايب وما مزيانش، ولا هو خايب وما مزيانش وما خدامش لك وما صالحش لك مع الدوره من الاول، انتي اللي بقيتي عافطه على الاكسيليراتور. Si t'as dit que Maya, je veux sortir d'une relation toxique, mais je n'arrive pas, j'ai essayé à maintes reprises. نهار تقربي للموت بالفقصه مع ديك لا بيرسون توكسيك tu vas arrêter. غيبقى لك جوج الخيارات، soit mourir soit arrêter. Tu vas arrêter. Comme tu es un être humain, tu vas souvent tu vas t'accrocher à la vie, hein, parce que c'est on s'accroche à la vie. Tu vas finir par te séparer de lui. عارفه هادشي حبيبه، عارفه مني مازال كترجعي ليه سيكو باقا ما حش لك الركابي. Oui, il lui disait qu'il était stressé par son travail, alors qu'entre-temps, il postait des stories bien posées sur Facebook discret. Et ben voilà. Alors, et celui qui ment sans arrêt, il ment sans arrêt. Et ouais, t'as tout le كذوب تاعنا, mais on a un enfant, il est là le problème. ليش ولدتي معاه؟ علاش ولدتي معاه؟ تولدي الدري تا هو كذاب؟ هو كذاب، تي كذابه، وشنو داك الدري كي غادي يخرج مسطي؟ سمحي لي واخا ولدك ولا بنتك اي دون نو، ولكن سي كوا سيت باز دو ميرد؟ سي كوا سيت باز دو ميرد كو تو افيك طون ماري؟ هو كذاب وانتي كذابه ولدتي معاه. سمحي لي يا حبيبه، انا هادشي ما كنفهموش، انا هادشي ما كنفهموش. واحد السيده قالت لكم واحد السؤال، ما هي دي زيكزامبل دو سيتوياسيون بور تيستي اي ديتيكتي لي ديفو؟ والو سور بوكو افيك لوي، خرجي بزاف، ديعي معاه بزاف، ها، وسوليه ونسيه وعاودي سوليه، غتكتشفي كلشي. لي تاتو قدامين، باسكو انا ديما كنهضر كنكون بهاد اليد ويسحب لكم هذا جديد، هادو بجوج كلشي قديم. لو طون الوقت كيفرش كلشي، الوقت كيفرش كلشي. الله يبارك فيك خويا كمال. ton avis sur les relations amoureuses à distance؟ ترى ما كيصدقوا حتى دوك اللي مع الدور، بقى لك غير ا ديستانس، واش من نيتك؟ انا بعدا بيرسونيلمون جو ني كروا با.
ما يا اختي وليتي تعرفيه كذاب تينكر كديري معاه. عطيه اتساع، عطيه اتساع. ويلي ماك لاصقه في واحد كذاب مالك. انا جو نبو با فيفغ افيك ان هوم كذاب. وعشت واحد لا سيتوياسيون بحال هكا مع كيلكان كي مون كوم يل ريسبير. عرفتي راه كاينين شي ناس خطيرين راه ايزون كونستروي واحد لافي د الكذوب ومتيقينها وكيبقاو يعاودوها يعاودوها يعاودوها، ولكن كيجي واحد النهار ربي كيفرش كلشي. وي مايا شنو كتقولي على الزواج بين 50 وواحد عندها 27 عام ظريف وغتكون مرتاحه؟ انا كتسالي ومعايني كتقولي لي شي حاجه بحال هكا وظريف. يعني ايه ظريف؟ يعني ايه ظريف؟ غشرحوا لي يعني ايه بالنسبه لك واحد ظريف. لا كنعرف واحد السيد ظريف وانا عندي 26 عام وهو عنده 52 عام وباغي يتزوج بيا. ملي هاد الجمل هادو ديال شي وحده اللي عندها العجينه دون لا تيت وعندها هذوك اللعيبات هكا ما كتشوفني ادواتني اغوش وتقتنعات بان صافي لوم سي صا ظريف والحمد لله الماده كاينه وغيتهلا فيا. غيتهلا فيا هذا هو الشيء كنسمع. غيتهلا فيا وقال لي غيصفرني. نكلملك اختي مايا رافد يدير معها ابل فيديو طرقها عليها غير الكذوب غير كذوب مريم كذوب في كذوب في كذوب. Bref, raffermir la peau du visage. Demain, Sarah, je vais faire un live, il faut le voir. Demain, le live, البنات اللي باغيين يوقضوا شويه وجههم وباغيين يمسحوا لي ريد sans botox sans filler عندي الحل. Mais demain. Maya, dis-moi la vérité, tu n'as jamais connu des femmes qui ont trahi leur mec? كنعرف منهم ها. Que ferais-tu si tu découvres que ton mari est gay? Tu l'affiches ou tu demandes le divorce ou bien tu continues avec lui en discrétion? Non, je divorce. Maranchouch, bien évidemment, parce que c'est mon mari, un ex-mari, qui est dans un cas où tu غتسدي كلابيه حتى وكان شي نهار ولاد يكبروا تشرحي لهم لا فيغيتي. لان جينيرالمون لي زونفون ملي ما كيكونوش فاهمين علاش لي بارون اون ديفورسي جينيرالمون كيبداو يلوموا امهم تفرقتي مع بابانا tu as divorcé de papa tu as lâché papa وهو مع كيكون هو السبب ولكن ما فرات حد كيكون مهلي في الدراري مع كيلكولبابيليزي هو السبب ديال الطلاق كيبقى مهلي في الولاد بزاف كيبان لهم باهم هو لو روا دو موند et c'est compliqué. يا الناس لي زامي غناس شكون اللي قال لي حمودي بصحتي وراحتي كنظن بانك سوني با طون كا.
Ils ont été trahis, elles aussi en premier temps, avant de trahir leurs hommes. Oui, généralement, les femmes que je connais اللي خانوا رجالهم كلهم سنين ورجالهم كيخونوهم وزعما كيبغيو ينتقموا sauf que c'est pas une bonne idée. ناري مايك كنعرف واحد سنين واحد النهار كان كيعلمني نسوق وقفنا نزلنا الشارع وهي توقف علينا مراته صدماتني ولكن عمري بغيتو سبحان الله هادشي. يلا غنقول لكم تصبحون على خير بونا نوتي.